السلام اخوتي، صافا بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ غادي نواصل الفيديوهات ديال الاجوبه على لي كيسيون ديالكم، ولكن نطلب منكم الدراري واحد الطلب ديال الرجوله. عرفتي بنادم تيعايرني واحد خونا، مهم ماشي هكاك، واحد خونا عايرني في كومونتير و بونس حيت باقي دابا انا جديد في هاد الدومين. شي واحد تيعايرني تنقول علاش درت لهاد خونا، انا اش درت ليه باش يعايرني؟ مي بون، دونك الدراري قال لك، المهم قال لي سير طيط، سير طيط، وقال لي ما كنستافدوا منك والو. دونك الدراري اي واحد استافد مني شي حاجه في شي فيديو قبل ولا ان شاء الله من بعد غيستافد مني ان شاء الله، يحط لي شي كومونتير انكوراجون الدراري. داكور العز الدراري. غادي نجاوب على لي كيسيون تاعكم، نكمل الاجابه على الكواشن. يعني كاين شي واحد شويه صوت الريح، مع عندي انا 3 فصاد في الدار ديالي، دونك الدراري كان شويه الريح، عذرا على هاد الاحوال تاع الطقس الغير. دابا تقريبا شي 4 ايام ولا 5 ايام الشتا كتصب دون مانيير دونك كونتينيو، تقول راه بحال دابا حنا في ديسمبر وحنا في جوان. بون غنبدا لي كيسيون، ودابا غنجاوب على 3 كيسيون، مابقاش نجاوب على كيسيون وحده حيت تيجوني بزاف لي كيسيون، دونك غنبقى ندير 3 ب3 في شاك فيديو، وغنحاول نعطي كل كيسيون نعطيها الوقت ديالها باش نجاوب عليها مزيان. دونك كيسيون الاولانيه ديال ايوب، قال لي سلام، بغيت نسولك واش الدبلوم ديال لي سيستيم باقي مطلوب في المروك ولا في لا فرانس؟ اوكي خاي ايوب، لي سيستيم embarqués هما souvent des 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 systèmes informatiques اللي تيكونوا embarqués، تيكونوا embedded بالانجلي، تيكونوا مخشيين بالعربيه الدارجه في واحد كومون دير، تيكون في ان ميليو، سوفون تيكون في ان ميليو اندستريال. داكور، دونك سوا تيكونوا في طوموبيل، في ثلاجه، في درون، في ان روبو ديال لاغريكولتور باغ اكزومبل، دونك في دي تروك بحال هكا، دونك عندهم علاقه بالميليو اندستريال. اوكي، اي دابا انا كندير هاد الديدكسيون وشوف معايا انت واش صحيحه ولا ماشي صحيحه، وشوفوا معايا دابا نتوما صحيحه ولا صحيحه، ولكن جو بونس راه هي صحيحه. لي سيستيم امباركي مرتبطين بالميليو اندستريال، دونك خاص الدوله يكون عندها واحد الباع في الاندستريال. اوكي، فرنسا دونك مقارنه مع المغرب راه بون سي ان بيي بلوز كومون دير اكثر صناعي، ممكن صناعي اكثر من المغرب. داكور، والالمان اكثر من فرنسا كوتي اندستريال، وامريكان اكثر من، فهمتي؟ بون هذه مقارنه. دونك لي زوفر دومبلوا في الدومين ديال السيستم امباركي غيكونوا فورسيمون اكثر هنا في فرنسا من المغرب. وعلاش تاع لي سيستم امباركي تنديروه في بلوتو تا هو في الكوتي ديال لاغمي، دونك ولكن بالنسبه لنا حنا المغاربه ما يمكنناش نخدموا في دي بواط هنا ديال لاغمي. داكور، بحال كاين دي بواط، كاين واحد البواط سميتها طاليس كتصاوب، معروفه كتصاوب الطيارات الحربيه، المهم كتصاوب المهم السلاح في فرنسا، وباش دوز فيها ستاج نتا اترونجي غالبا ما كتمشيش، ما كدوزوش. علاش؟ حيت انت مغربي، بحال نقولك شي فرنساوي غنقول ليه غيمشي يدوز ستاج في لا شي با، ولا غيبدا يخدم في وزاره الداخليه ولا مع المخابرات في المغرب. دونك كاين دي سوجي اللي هما سونسيبل اللي ماشي اي واحد يقدر يدخل لهم. دونك هذه هي لا ريبونس تاعي. دونك فرنسا فيها لي سيستيم واعي اكثر، مطلوبه اكثر من المغرب. دونك سي واخا المغرب دابا حنا ديما كنقادو
تبداو بدينا نصنعوا دي ميتيي، ولاو عندنا دي ميتيي اندستريال بحال هكا تنديرو. جو بونس با واش نديرو التصنيع، ولكن بون في كلشي تاع الطيارات الطوموبيلات جو بونس نديرو التجميع، ولا قال لك راه بدا دابا بدينا كنديرو التصنيع. ولكن فرنسا فايتينا باشواط في هذا الدومين، دونك ان شاء الله نطوروا فيها بخير. دونك دوزيام كيسيون، دوزيام كومونتير قال لي ايوب قمر، قال لي كوراج تسناو بارت 2 تيدير لي واحد الفيديو. العز خي ايوب. ايمن مشار قال لي خويا شحال خاصني نجيب في الباك هنا الا بغيت ندير لانجينيوري عافاك، جاوبني الله يرحم ليك الوالدين. الساط هي مزيان خصك تخدم في الليسي وتشد الباك، وتشد الباك بنقطه مزيانه. الا شديتي بنقطه مزيانه غادي الطريق باقا طويله من بعد، خصك واحد 5 سنين ديال القرايه داكور من بعد الباك. دونك الا شديتي الباك بنقطه مزيانه غتسهل عليك الطريق. شديتي الباك بنقطه عيانه حتى هي بنفس الوقت راه عندك الطريق قدامك، باقي عندك 5 سنين ديال الطريق باش توصل انجينيور، ولكن الطريق غتكون صعب. اوكي دونك في لي دو كا المهم هو خاص يكون عندك، انا بالنسبه ليا خاص يكون عندك هذا، خاص يكون عندك السايكولوجي تاع غادي تضرب حتى غتجيب داك الدبلوم دانجينيور. سوا جبتي دابا في الباك مشيتي مزيان ولا جبتي في الباك مزيان، ليسونسيال هو داك لو بوت الاخراني داكور، حيت الباك غير ايطاب. دونك ايطاب كتسهل عليك الامور ولا كتصعب عليك الامور. ولكن شحال من واحد راه تيكون جا في الباك مزيان ومشى دار اون ايكول ومع ما فريمون دونك بسيكولوجيكمون مستعدش باش يضرب ليك 5 سنين كامله. دونك سوا شحال من واحد كي كومون دير دي رابور ولا ديغايي على الطريق اللي باغيها في الاخر. دونك الباك غير ايطاب، خاصك تركز على داكشي اللي جاي. انا اللي قدامك انا جبت 10.16 في الباك وما كنتش نسحب راسي غنجيب الباك كنت نسحب راسي غنجيب. مشيت نشوف يامات كانت ديك الورقه ديك الطابلو ديال شمون راه باقي الطابلو ديال اللي كتبوا لك نمرتك شحال، واش نجحتي ولا ما نجحتيش. وانا مرتي غادي ما عارفاش كاع فريمون، وغادي كنشوف فيها كنسحب راسي راه سقطت ولا جبت استدراكيه. ورجعت للدار ولقيت عندي المراه اخرى ورجعت عاوتاني للليسي، راه بيكا في اللوم شتي على رجليا نمشي مع الوالد. شفت مرتي، المهم في الليل بقيت 10.16 ومشيت لافاك ومهم ومشيت وجيت. ولكن تنصحك من الاحسن الانسان يجيب في الباك مزيان، غيسهل ليه بزاف د الحوايج. اوكي غيعرف بعدا الطريق اللي غيمشي فيها. دخل بعدا الى دخل لانجينيوري، دخل باغ اكزومبل لانسا تيقول غنبقى هنا 5 سنين داكور. دونك مشيتي لانسا، مشيتي لافاك، مشيتي لايكول بريفي، مشيتي ليستيا ومن بعد درتي ايكول بريفي، مشيتي لاف اس تي، مشيتي لو اس تي، جيتي لفرنسا. دونك ليسونسيال هو تجيب داك الباك تاع باك بلس 5 باش تولي انجينيور. ومن بعد راه كلنا كنتلاقاو فين في لونتربريز لو ميم سالير. يقدر يكون واحد الفرق تاع 500 درهم في الاول، في العام الاول العام الثاني، ابخي سي لا كومبيتونس هي اللي كتطلع باش تهبط الصالير داكور. دونك هذا تنعاود لكم الدبلوم راه غير ورقه باش الانسان يدخل. قلتي لي شحال خصك تجيب في الباك، انا الساط ما بقاش عارف لي سوي، دابا لي سوي تيتبدلوا كل عام، ولكن نورمالمون باش تدخل جوبونس لانسا ولا شي ايكول ديال ليطا راه خاصك سميتو، خاصك واحد 15 ولا 16 راه تدخل فيت في تقول 15 ولا 16 ساهله 15 ولا 16 مي بون راه خاصك تجيب واحد 14 15 16 تدخل اون ايكول
يعني كوم دير اون ايكول بوبليك لينسا ولا شي حاجه بحال هكا. وما تقبلتيش في لينسا سير لافاك ودير ام اي مات انفورماتيك وبدا دخل فعل لي فاستي انت ولا سير كاع دير كلاس بريبا واخا راه غادي سميتو غادي يكون تكون عرفتني صعاب تما دونك تضرب تماره. ولكن الدراري باش ديروا القضيه في راسكم راه داك الشيء غير راه في الاخر ملي كتمشي كتخدم راه كلشي عنده نفس الصالير تقريبا ما كاينش شي فرق كبير كتلقى واحد 500 درهم حيت عندك ديبلوم ديتا ولا عندك ديبلوم ديكول هنا في فرنسا ولا بارابور الماستر تلقى واحد 500 ما تبقاش ما كاينش شي فرق. من بعد فاش تيبقى الفرق تيبقى الفرق واحد شكون اللي غيجيب العرق اكثر لونتربريز داكور. دونك ان كوميرسيال في اون انتربريز ديال لانفورماتيك راه بعض المرات ما عنده حتى علاقه بالانفورماتيك ما تيديفلوبيش ولكن تقدر تلقى عنده ان ريزو تعرف يهضر تعرف ولا تعرف الناس ولا فهمتي وتيجيب دي بروجي. الا جاب دي بروجي راه غيتخلص اكثر داكور. عاود ثاني في الديفلوبمون راه مابقاتش تي ديفلوبور مابقاتش تكون خارج من الشيبا تكون خارج من لانسياس و عندك واحد انت خدام في واحد لونتربريز وواحد عنده ليسبري ديال ديفلوبور تي ديفلوبي من 16 عام دونك فايت دونك خونا متولى من 10 سنين هو تي ديفلوبي ما عرف المهم دونك غيجي لونتربريز واخا انت جاي من لانسياس خونا فهمتي شبعان كونيسونس دونك ما غاديش تقول لي انت انا عندي كومون دير ديبلوم ديال غايقول لك سميتو سير كولو داكور. دونك هادشي خصكم ديروه في راسكم ولكن مزيان الانسان يجيب نقطه مزيانه باش من بعد يتسهل عليه شويه الطريق من يمشي يكمل كوم دير باركور باش يضرب باك بلس 5 اوكي. جو دو كيسيون باقا كيسيون ثالثه دونك انس فري تيقول لي ميرسي الله يحفظك اخاي انس. عثمان نوكاشي خويا بونعيم في نظرك شنو نسبق بايثون ولا جافا ساشون كو انا باغي نخدم في المغرب مي باغي نكمل برا. اوكي خير عثمان جو بونس قلت هادشي في فيديو اخرى مي بون نعاود نقولو بايثون ولا جافا ولا سي بلس بلس ولا سي راه خصك تشد حاجه وحده. المهم غادي نركز على الكيسيون ديالك قلتي لي شد جافا ولا بايثون ياك شد الحاجه اللي كتميل ليها انت اكثر ولا اللي شادها شويه كمل فيها ما تحتاجش تشدهم بجوج. انا ما شادش بايثون راني خدام داكور. انا شديت جافا علاش شديت جافا قريت في الاول السي في ليكول وفي لافاك وقريت من بعد سي بلس بلس وكانوا طلعوا لي في راسي لقيتهم شويه صعاب بون لقيتهم صعاب حيت ما كنتش نديفلوبي بزاف يمكن حيت اي حاجه كتولي ساهله مع البراكتيس. وفين جيت للجافا لقيتها ساهله بارابور سي بلس بلس و عجباتني شيبا ارتحيت ليها عجبوني دوك لي شيبا. المهم تحسن نحس براسي فين كنت ديفلوبي جافا تنحس براسي مزيان شيبا تنحس براسي اكثر بيس. دونك الا كنتي تحس براسك مزيان في بايثون كمل في بايثون كنتي كتحس براسك شاد جافا مزيان في جافا كمل في جافا. راه ماشي خصك تشد تو لي لونغاج. انا السيره تقريبا دابا تقريبا نسيتو سي بلس بلس تقريبا نسيتو تبقى شاد شويه جافا شويه رياكت دونك انا ما خصكش تكون شاد كلشي. ولكن اون ميم طون الا بغيت غدا نتعلم البايثون غنتعلم ليه بغيت غدا نتعلم الجافا غنتعلم ليها با جافا باردون نتعلم اي لونغاج غنتعلم ليه. علاش حيت عندي لا باز وعندي كومون دير je sais pas الكونسيبت كومون دير لابستراكسيون ولا التفكير ديال الديفلوبمون عندي حيت علاش حيت قريت الالغوريثم قريت بزاف لي لونغاج قريت دوت نيت قريت لي لونغاج
سيستم امباركي حتى هما. دونك عندهم واحد الحاجه مشتركه، راه نفس الريزونمون، تيبقاو غير حوايج تيكونوا مختلفين بعض المرات شويه، ماشي شي حاجه بعيده. دونك صاد تشد اي حاجه بغيتي، المهم تشد شي حاجه مزيانه باش من بعد تخدم بها. سي بون سي بون. دونك في غادي في ساعه قال لي واحد جيم قبل ما نتفرج العزه خايف خايف في راه ساعه. دونك الدراري الا عجبكم الكونتوني حطوا لي دي لايك وشجعوني، وحطوا لي دي كومونتير بوزيتيف باش اونكوراجيوني. راه بعض المرات تيجيك واحد الكومونتير نيجاتيف بحال كيضرب لك كلشي داكشي في الزر، تقول اواه. مي بون خصنا ما نتسوقوش للناس السلبيين وتبقى كونسونطري في الحوايج بوزيتيف. دوك الناس السلبيين خصك دير لهم بحال الدبان ولا ديال موش، تبقى دير لهم غير تاع انت راك عارف طريقك. داكور صافا الدراري، دونك تهلاو وبيغا بيس.